السلام عليكم، جوهر معكم الصحة التقنية. هاني وليت لكم دوك رانا نوجدوا للعيد الكبير ان شاء الله، والمناسبة تاع الباك وتاع البياف وتاع اللي يروح للبحر. جبناكم بلايغ شابين، يا حيتي جبناكم بلايغ شابين راهم هنايا. دوك نوريكم بالحاجة، هام ليكم راهم شوفي، هام ليك سومه معقولة مليحة. هاي ليكم راهي ب les couleurs، كاين هام ليك كاين les modèles ب les couleurs. ورواحوا مرحبا بكم، وسومه معقولة وماشي مشكل كاع. هام بلايغ اشكال والوان، هذو تاع اللي عندهم رجليهم يرجعوهم يلبسوهم، هذو اللي عندهم رجليهم يرجعوهم هكذا antibiotique يلبسوهم. هاي ليك تشوفوها وفيها les couleurs، هاي ليك راهي هما معقولة. ارواح ماشي قولوا بعثتنا جوهر بك يساعدكم، ماشي مشكل. هذيك ثاني هنا بلايغ، هانت حاجة شابه تاع الصيف، تاع بحر، تاع ضيافة، تاع cadeau، واش حبيتوا، تاع ضيافة. هاملك ثاني، هاملك ثاني، هذو هاملك تاع بنات، هاملك ثاني حاجة شابه. مرحبا بكم عند بوخالفه في la gare، sinon معروف غني عن التعريف normalement تعرفوا. هاملك ثاني هذا الموديل ثاني شباب، هذا الموديل هاملك وراه شوفوا. مرحبا بكم. هاملك ثاني حاجة شابه ثاني، هذه شوف شوفيها بلي non بصح demi-soirée تلبسوها هكذا في كاش حاجة في مناسبة تلبسوها. فيها les couleurs، فيها les couleurs، فيها كاع les couleurs. هاملك شوفي les couleurs على حسب اللبسه اللي تلبسوها. هاي ثاني هنا حاجة شابه، هاي ليك ثاني، هاي ليك ثاني حاجة شابه. هاي مرحبا بكم. ارواحوا سومه معقولة عند بوخالفه في la gare، تعرفوه معروفة وغني عن التعريف. شوفي حاجة شابه، شوفي مليح يا مدام، يا طفله، يا رجال، يا نساء، يا عجايز. مرحبا بكم. هاملك ثاني هادو، هاملك ثاني هادو تاع بنات، حاجة شابه، كلاكه تاع الصيف، كلاكه تاع الصيف، وهادو تاع البحر. ارواحهم مرحبا بكم. شوف ما تخافوش من السومه، السومه راهي هايلة، راهي معقولة. هادو تاع بنات، تاع بحر، تاع الدار، تاع ضيافة، تاع كلش، تاع وحده تحب ديرها cadeau لوحده normal. هاملك ثاني هنايا هادو تاع demi-soirée، les sabots تاع demi-soirée. هاملك راهم حاجة شابه، وقتهم bien sûr. هايلة سلعه وسومه، سلعه وسومه، رواحو سلعه وسومه. هاي لك وراهي سلعه وسومه. ها شوفي les couleurs تاعها شابين، ها شوفوا مليح يا نسا. هاي الجوهرية معاكم في الساحة التقنية toujours. اسمعي تحب تروح للبحر تجي تشري بلايغ من عندي معايا للبحر ماشي مشكل. هاي لك ثاني هنايا les soirées، sandales soirée تاع نسا، تاع بنات. هامليك les sandales soirée، les sabots soirée. هامليك هم جايهم كاين غير العراس، الله يبارك فينا العراس. كلش مبروك على ماليهم ان شاء الله. هم كاين هنا les sandales، les sabots. هامليك ثاني هنايا، هامليك ثاني les sandales. هامليك وراهم. هامليك ثاني هنايا كامل. هامليك اللي تحبوها كاين على حسب حوايجكم، على حسب واش تلبسوا. هامليك راك تشوفوا فيهم. هامليك مرحبا بكم. هام ثاني هنايا كاين الصباط، يعني هامليك راسي كاين تاع كل يوم، تاع حجاب، تاع ربطه، تاع واش حبيتو تاع كل يوم. هام ثاني les sandales pour toujours تاع البنات. هامليك تاع اللي يقرا واللي يخرج واللي هامليك. هادو ثاني les baskets تاع الدراري، كاين هادو كاع تاع العيد، ماشي يعني هادو الاخرين تاع العيد، هادو صباب تاع العيد. هامليك les sandales تاع ولاد شي حاجة شابين اللي عندها ولادها الكره. هامليك تاع ولاد، هامليك راهم تاع ولاد حاجة شابه ثم معقولة. رواحوا برك، قولوا لنا حنيت يديكم برك ماشي مشكل نساعدوكم. هامليك sandales ثاني شحال شابين تاع ولاد. هامليك حاجة شابه، سلعه وسومه ماشي مشكل نساعدكم وخاصة. قولوا كي تجوا عند بوخالفه قولوا بعثتنا جوهر برك، هذا ما كاينش. انا واش يقضي معاه 100% ماشي 90%. عندك quatre couleurs هذو؟ انا هامليك ثاني وراهم فيهم 8 les couleurs هذو. وريلها كاين كاع les couleurs تاعها. هامليك ثاني ها حاجة شابه وسومه معقولة. وحقولوا من الجوهر بعثتنا. هامليك راهي sandales تاع بنات شحال شابه، تاع عراس، تاع مناسبة، تاع عيد، تاع كلش. يلبسوا من 20 حتى ل 36. من 20 حتى 36. هامليك ثاني هنايا بلايغ تاع ولاد، تاع ما فيهاش. تاع خرجات تاع كلش. عاملك هنا les sandales صبابط تاع العراس تاع اليد، هادو كاع اللبسات. nouveau-né. Nouveau-né، اللي عندها nouveau-né هم يكون 50,000. 50,000 برك، سوما راهي هايلة كاع. كاين مغلوق. ب les couleurs هم اللي كاينين ب les couleurs، في الموف، في ال blanc، هذه كاينه في ال blanc، كاينه في الموف، rose. كاينه في ال rose وكاينه في ال gris، كاين فيها كاع الالوان، كاين الالوان ما تخموش كاع. 50,000. 50,000 برك، قال لي تسع. من 3 شهور. من 3 شهور حتى العام. هذيك ثاني هنايا les sandales soirée، demi-soirée، sandales تاع الري تاع كل يوم، تاع بنات تاع اولاد، واش حبيتو. هذو تاع قبايل kabyle، اللي عندها la tenue kabyle تشري هذه ديريها مع la tenue kabyle. حطي دانيا. Kabyle كاين، حوايج kabyle كاين. كتبوها على موني برك، هذا من مازال دخلي. كاين هذا. تخرج مازال برا. هذا. هادو ثاني بلايا هام تاع الدار، هذا شابه. هاك خويا، يعطيها لها بنتي هذه اللي تشوي جايحه هذه. هذيك ثاني شنو ثم يساعدكم بخاطر تقولوا الظهر بعثتنا وجه يقضي، ما تخموش كاع. ارواح من هنا، مرحبا بكم هنا برا. كاين هنايا babouches هم babouches تاع البنات تاع نساء، سومه هايله. هاوليك ثاني تاع هذا هنا مش جدة، هذا تاع جدة. هذا ثاني babouches تاع الريش، تاع عراس، تاع les sarières، تاع واسمو، تاع قبايل، تاع كراكو، واش حبيت. هذو ثاني بلاير ثاني تاع درك. تاع بحر. تاع بحر، هامليك حاجة شابه تاع بحر وتاع الدار، تاع pour toujours، تاع كلش. هم كاين هم بيت تاع اللي عندهم رجليهم يوجعوهم، هذو هما تاعهم، سومه مليحة معقوله، اللي خرج لها طبيب اللي غادي عندنا حنا نبيعوها. هما بلاير تاع كل يوم تاع الدراري ثاني، هم السومه هايله. هذا الخا راه يدحش. هم لك ثاني منا بلاير، هم لك شوفوا يا نساء يا داري يا شيوخه يا عجايز، ارواحوا مرحبا بكم. ودوك نزيد نديكم عند حموده تاع حوايج، تشوفوا الحوايج عند حموده. نعم، ثاني مرحبا تاع الناس، حاجة حاجة شابه ومعقوله هذه. 40,000. 40,000 باقي الكسيه قال لي. والصغار كاين تاع 30,000. والصغار كاين تاع 30,000، هاملك والله. 40، 45. هاي لك حاجة شابه، هاملك ثاني كاع ملاح. ارواحوا مرحبا بكم من عند بوخالفه، احذية اطفال كين. كيت. كيت هذه تاع الاخر المول الاخر تاعو تاع الفيسبوك، تبعتوا في الفيسبوك ويقول لكم اذا كاين ما كاينش حاجه، وروحوا مرحبا بكم. ومن راني رايحة عند حموده انا ندير له live parce que جاب حوايج تاع العيد، ويعطيكم الصحة وصحة عيدكم وشكرا، bye bye.